السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله في فيديو النهاردة معانا مراجعة راوتر تفريز كراون موديل CT 110 23 بي 3 الشكل الجديد، القدرة 710 واط، متغير السرعات. بقدر أركب له بونت راوتر كعب 6 مللي أو كعب 8 مللي. أقصى عمق بيقوم بالراوتر للحفر هو 20 مللي. الموديل ده يعتبر لسه نازل لسوق مصر جديد من حوالي 3 أو 4 شهور. زي ما احنا شايفين أهم ما يميزه هو وجود قاعدتين إضافيتين جايين معاه اللي احنا شايفينهم معانا هنا أهو. دي إن شاء الله هنشوفهم لما نفتح العلبة مع بعض. وقبل ما نفتح العلبة أحب أوضح راوتر التفريز هو عبارة عن إيه. هو وظيفته عمل حفر في الخشب، سواء عمل أشكال منه أو تغيير شكل الحواف الحادة إلى دوران أو درجات أو عمل تعشيقات بين الخشب وبعضه. كل ده بيتم على حسب شكل البنطة اللي انا بختارها. اشوف انا عايز ايه، عايز اعمل تعشيق، عايز اغير في شكل الخشب من الحواف، عايز اعمل درجات فيه، فبختار شكل البونتا. معانا دي احد الامثله للبونت الراوتر. فعلى حسب شكل البونتا اللي انا بختارها بقدر اقوم بعمل الشكل المطلوب مني. نبتدي نفتح علبه الراوتر مع بعض. زي ما احنا شايفين اعزائي المشاهدين ان الراوتر وملحقاته بيجوا في الشنطه اللي امامنا دي. هي بصراحه شنطه خامتها وتقفيلها ممتاز. ودلوقتي هنفتح الشنطه مع بعض ونشوف مكونات الراوتر بتبقى موجوده ازاي. زي ما احنا شايفين انا حبيت اصور الشنطه بالطريقه دي عشان ابين ان الشنطه بتبقى جايه فيها تقسيمات من الداخل. هنا بيبقى الراوتر جاي معاه القاعده الاساسيه بتاعته راكبه فيه هنا في المكان ده. دي القاعده الاضافيه الاولى ودي القاعده الاضافيه الثانيه. هنا بيبقى في اماكن بثبت فيها الدليل اللي جاي معاه زي ما احنا شايفين كده. وهنا برضو مفتاح الخاص بربط البونت الراوتر برضو بيبقى ليه مكان هنا زي ما احنا شايفين هنا اهو. ونبتدي نطلع الحاجه من الشنطه ونبتدي نراجعها مع بعض. وزي ما احنا شايفين ده الراوتر والملحقات الخاصة بيه. هنبتدي نتعرف عليهم حاجة حاجة مع بعض. زي ما متعودين أول حاجة بنشوفها مع بعض هو الكتالوج اللي جاي مع الجهاز. ده الكتالوج اللي جاي مع الراوتر كراون، وبيبقى جاي معاه شربون احتياطي، وطبعا بيبقى جاي معاه فلاير خاص بشركة كراون ومنتجات خاصة بيها. وأول حاجة بنتعرف عليها هي البيانات الموجودة على الجهاز. أول حاجة ده الموديل بتاعنا CT 110 23، القدرة 710 واط، 3.4 أمبير، عدد اللفات من 13,000 إلى 33,000 لفة في الدقيقة. طبعا هو متغير السرعات. البونت اللي بتركب له بونت الراوتر كعب 6 مللي أو 8 مللي، وتاريخ الإنتاج 4/2020. وبعد ما تعرفنا على البيانات اللي جاية مع الجهاز نبتدي نشوف مكونات الجهاز نفسه. أول حاجة ده زرار الباور أون أوف، ده زرار التحكم في السرعة من 1 ل6 زي ما احنا شايفين. هنا بيجي مع 2 شربون خارجي، يعني لو حصل في اي حاجه بيبقى سهل نغيره. نيجي للقاعده اللي جايه معاه. طبعا اي راوتر تفريز بيبقى معاه قاعده اساسيه، دي القاعده الاساسيه اللي جايه مع الراوتر. القاعدتين التانيين هتعرف عليهم كمان شويه، دي يعتبروا اضافه للراوتر. اول حاجه لما بنيجي نفكها، اول حاجه بنفك اللوك ده زي ما احنا شايفين كده. وزي ما احنا شايفين ان في مسارتين محفورين على الجهاز، واحده بالبوصه والتانيه بالملي. طبعا زي ما احنا قلنا اقصى عمق الحفر 20 ملي. دي طبعا بتبقى ميزتها ان انا اقدر استخدمها وانا بحدد عمق الحفر. وفي نفس الوقت احد مميزاتها برضو ان هي مش هتتمسح بسهوله لانها محفوره على الجهاز، مش مجرد استيكر ملزوق زي بعض الراوتر التنفيذ. بنلاقي المسار عباره عن استيكر ممكن ما يكونش دقيقه قوي زي دي، وفي نفس الوقت ممكن الاستيكر ده يتشال او يتمسح، لكن الحفر طبعا بيبقى افضل من الاستيكر. وزي ما احنا شايفين هنا في زي دليل. الدليل ده عشان وانا بركب القاعده بيبقى فيه زي بنز. البنز ده بيدخل هنا كدليل ان انا اركب الراوتر مظبوط. واللي قصاد حضراتكم ده عمود الدوران الخاص بالراوتر. عشان اركب البونطه لازم ادوس على الزرار اللي احنا شايفينه ده عشان خاطر اثبت عمود الدوران. زي ما احنا شايفين هو هيدخل في الفتحه دي، واجيب البونطه 6 مللي واربطها بالمفتاح اللي جاي مع الراوتر.
ولو حبيت تركب بونطة كعب 8 مللي مفيش فيها أي مشكلة، وبيبقى جاي مع الراوتر كودة 8 مللي زي ما احنا شايفين كده. دي كودة 6 مللي جاية مع الجهاز، ودي برضو بيبقى جاية معاها 8 مللي. بركبها هنا، وبعد كده اركب البونطة بتاعتي تاني هنا، دي مفيش فيها اي مشكلة 8 مللي. نرجع تاني كعب 6 مللي. في حاجة لاحظتها حابب اقول لكم عليها، وهي البيانات اللي موجودة على الجهاز. هنا مكتوب هنا البونط اللي تركب كعب 6 مللي و8 مللي زي ما احنا شفنا، مفيش فيها اي مشكلة. بين قوسين مكتوب برضو ربع بوصة او 5/16 من البوصة. دلوقتي انا عندي بونطة فعلا كعب ربع بوصة، هشوف هتركب ولا لا. لو احنا لاحظنا البونطة مش عايزة تدخل، لو احنا جينا شفنا البونطة 6 مللي اهي، ده لسبب واحد، لأن البونطة دي ربع بوصة، يعني مقاسها 6.35 مللي، فطبعا أزيد بنسبة 35 من 100 من الملي، فعشان كده مركبتش هنا. فدي طبعا أنا حبيت أقولها لكم عشان برضه تاخدوا بالكم. يبقى كده أنا ما ينفعش أركب أي بونط مقاسها بالبوصة، لازم البونطة أركبها يبقى كعبها 6 مللي أو 8 مللي. واخر حاجه حابب اشرحها في جهاز الراوتر قبل ما نشرح اول قاعده معانا، الزرار اللي هو بيثبت عمود الدوران ده لو حصل له اي مشكله او باظ، مفيش فيها اي مشكله ان انا اثبت عمود الدوران عن طريق ان انا اجيب مفتاح زي اللي جاي مع الراوتر، بس اجيب مقاسه 13 بحيث اعرف اركبه في الشطف اللي احنا شايفينه هنا معانا ده، بحيث مفتاح 13 هيثبت هو عمود الدوران، وهقدر افك صامولة عن طريق المفتاح اللي جاي مع الراوتر ده. ونيجي معانا لأول قاعدة موجودة النهاردة، دي القاعدة الأساسية اللي بتبقى جاية مع الراوتر. زي ما احنا شايفين بيبقى الراوتر بيدخل في المكان ده، وبعد كده بقفل عليه باللوك ده. بالإضافة هنا إن أنا بقدر أتحكم في ارتفاع القاعدة سواء بالصعود أو بالنزول عن طريق البكرة دي بتديني سماحية إن أنا أحرك القاعدة بدقة. الجزء ده بيركب فيه دليل ده هنشوفه مع بعض كمان شوية. هنا الفتحة الخاصة دي ودي بركب فيها الجزء ده اللي خاص بتجميع النشارة الخشبية أو بودرة الخشب اللي ناتجة نتيجة عملية الحفر. بركبها كده، بدخل البنزة الأول زي ما احنا شايفين هنا أهو، وبعد كده بقوم كده زي ما احنا شايفين، وبعد كده المسمار ده بركبه في الجزء ده. وزي ما احنا شايفين السهم ده بيعني اتجاه دوران الراوتر. طبعا أهمية السهم ده أنا بعرف اتجاه دوران الراوتر وهو اتجاه الدوران مع عقارب الساعة. طبعا هنعرف الكلام ده معناه ايه وفايدته واحنا بنجرب ان شاء الله القطعة الخشبية دي في آخر الحلقة ان شاء الله. وزي ما احنا شايفين البنز الموجود ده داخل القاعدة ده بيدخل في المجرى اللي معمول له هنا في الراوتر. ساعات وانا بركب القاعدة ساعات ما بتخش معايا بسهولة، فبحركها سنة يمين سنة شمال، بعد كده بلاقيها بتدخل معايا بدون أي مشكلة. وبالنسبة للجزء ده أنا بحب أفكه، طبعا بفك المسمار الأول زي ما احنا شايفين كده، بعد كده بمسك الجزء ده وأطلعه لبره سنة، بشده سنة صغيرة لبره كده تمام، ولقيت طلع معايا بكل سهولة. بس أبقى حريص دايما إن أنا ما اضغطش عليه جامد عشان ما يتكسرش، يعني دايما وأنا بطلعه أطلعه بحرص. وقبل ما أشرح دليلين القطع الموجودين معانا دول في الراوتر، أحب بس أدي نبذة خفيفة عن بنط الراوتر. طبعا بنط الراوتر اللي معايا دي كأمثلة، دي طبعا بنط كعب 6، في طبعا كعب 8 كعب 12. المهم بنط الراوتر سواء كعب 6 أو كعب 8 أو كعب 12 بيبقى فيه نوعين. نوع بيجي فيه بلية زي كده أو بلية من هنا، فالبلية دي تعتبر معانا دليل. بمعنى أصح وأنا شغال هنا على قطعة الخشب دي زي ما هنشوف دلوقتي،
لازم البليه تكون موجوده معايا على احد اجزاء الخشب. هي دي بتعتبر الدليل ليا ان انا امشي في خط مستقيم. فالبليه دي هنا تعتبر دليل، سواء ان انا شغال على الاطراف او شغال في اطار مفرغ من الداخل. فلما بستخدم بنة الراوتر اللي فيها بلي زي كده انا ما بحتاجش ان انا اركب الدلائل اللي معانا دي خالص. لكن بنة الراوتر اللي زي كده ما فيهاش بلي، لازم يكون ليها دليل، سواء ان انا اركب الدلائل اللي مع الراوتر ده حسب الشغل اللي انا عايزه. اجيب قطعه خشب بقى كبيره بحطها على قطعه الشغل اللي انا عايزها، بحيث يبقى القاعده ملامسه ليها والشغل طالع في خط مستقيم. لان انا لو اشتغلت بايديا من غير اي دليل صعب ان انا اطلع خط مستقيم بنسبه 100%. وهنشوف الكلام ده نظري دلوقتي، وان شاء الله عملي هنشوفه في اخر الحلقه ان شاء الله. دلوقتي بعد ما ركبت خلاص البنطه في راوتر، اركب القاعده. تمام. طبعا انا هحدد هنا عمق الحفر قد ايه، طبعا انا بحدده عشوائي. هنقول مثلا كده، بعد كده اقوم قافل باللوك. في حاجه اخيره برضو حابب اقولها، دايما اثناء ما انا بعمل حفر لو انا مثلا عايز 10 مللي عمق الحفر، ما ينفعش ابتدي بال 10 مللي مره واحده، لازم اخدها على كذا مرحله عشان خاطر الراوتر وعشان خاطر النقطه اللي معايا. هنفترض مثلا ان انا عايز اعمل ايه، درجه هنا شفه صغيره، بقوم عامل ايه، طبعا بشوف المسافه قد ايه، بحددها طبعا حسب سمك قطعه الخشب ده، عشان خاطر الجزء ده بطلع وانزل بيه زي ما انا عايز. زي ما احنا شايفين كده. والجزء ده بقى ده اللي بيروح يمين شمال على حسب احدد المسافه اللي انا عايزها في الحفر هنا قد ايه. زي ما احنا شايفين كده، ده كده الجزء بيطلع للامام، الجزء ده بيرجع للخلف. وبعد ما احدد بقوم رابط كده اهو، كده خلاص. وبعد كده هشتغل زي ما احنا شايفين كده اهو. يعني بمعنى صح تعتبر الجزء ده دي البليه، تعتبر الدليل بتاعي الجزء اللي احنا شايفينه ده. ولو انت عندك بعد لحفر عايز تعمله مسافته اكبر من الدليل ده، مفيش فيه اي مشكله، بتحدد المسافه اللي انت عايزها وتجيب اي قطعه خشب تكون طبعا مستقيمه وتبقى هي الدليل بتاعك. يعني مثلا بتثبتها طبعا بقمطه او باي حاجه، تمام، وبتخلي الراوتر ملامس ليها، تبقى هي دي الدليل بتاعك.